بلا غدرة والله بلا غدرة. Perfect. Perfect. Cody. Perfect. Perfect. وسع النسر. هلا والله شباب وبنات، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم مقطع جديد من قناة تكتيك TV. اصدقائي صار لي تقريبا 3 ايام ماني منزل مقطع من بداية ال season الجديد، بسبب الهكرات وبسبب انك بتنزل game كل العالم كمبرة، اخر شي بتلاقيهم بقيانين 15 20 واحد باخر ال zone، فانت ما بتطلع لا بكلات ولا بتجيب لقطات ولا اي شي، وما رح نزلكم هيك شي. بس هذا ال game نزلته solo squad بالحاويات، نزل ناس منيح، بس اخر ال game ما بنصحكم، يعني شوفوا شو اللي صار. فالحظ يعني دائما حظي سيء هو بيكون بيتدخل بالموضوع. المهم اللقطات اللي شفتوها ببداية المقطع هي راح احط لكم اياها باخر المقطع بدون hand cam، لقطات جلد باخر ال season 13 وباول يعني بخلال اللعبة هاي 3 ايام، الاحسن اللقطات اللي طلعت معي. فان شاء الله يعجبكم المقطع. هذا المقطع تسليكي فيكم تعتبروه، بس كرمال نزل شي على القناة، لانه بتعرفوا انتم بداية ال season ما بدي اضل عيد الحكي، بداية ال season يعني بيكون يعني مستواك ضعيف بعده، والناس اللي بتنزل معك ضعيفة، والهكرات يعني بتنزل معك كل game عندك هكر او هكرين، فما بدنا نعيد كثير بالحكي. ان شاء الله يعجبكم المقطع. اذا عجبك المقطع خلي like واشترك بالقناة، خلينا نوصل لل 11000، قربنا. وبس يا شباب، شكرا على دعمكم الاسطوري، مشاهدة ممتعة يا رب. هون بسمع حدا نزل، بيطلع قائد الطيارة، في ورا الحيط صديقه يمكن، من جميع الجهات مثل ما شايفين عدد كبير نزل. بصراحة فكرت مع سلاح، بس يا حسرة. أحلى شي إنه ما حدا عارف إني هون. هذا كل أحلى شي الغدر من ورا. هلا في شخص هون بس ما كان يطلع. انتقلت على البيت، في صوت مثل ما سامعين، بس مو عارف كم واحد الصراحة. في أشخاص عم تحاول تلفلي. في شخص عم يفتل ورا الحيط، شفتوه؟ فنشوف شو راح يصير. هذا الأول. في سيارة. لا الصراحة هذا الشخص اللي اجى بالسيارة فكرته أول شي معهم، بس شوفوا هلا بيطلع مو معهم أصلا. سرق لي الكل. شخص اللي اجى لورا الحيط، فكرت اني بواجهه من هون، بس اخر شي لانه راح يشيلني من هاي المكان، فحبيت شوف اذا في سلاح بهاي المنطقة وانزله لورا الحيط. طبعا عم اضغط على مثلا كبسة القفز اكثر من مرة لحتى عم تاخذ، مثل ما شايفين النت سيء. قلت له pre-fire فهو غبي زيادة عن اللزوم فطلع لي. في صوت. هالأخير. الصراحة بعد في واحد بالبيت بس مو كاين يطلع. هلا بيجي أكثر من bot بقتلهم، والشخص هذا بكمبر، والصراحة ما حبيت أهجم له لأنه مثل ما شايفين درع ما عندي وخايف يغدرني، فبحمل حالي وبفل. هذا bot. الشخص هذا وين راح؟ والله الله العليم وين راح. هون بعد ما فتلت ايرانجل كلياتها لحتى لقيت ناس. حرام لازم مرة ينزل. I need consumables. هلق انا هون مفكرن واحد، شوفوا شو بصير. يعني بهي اللحظة لو ما كنت بالسرعة المطلوبة ولا كانوا شالوني الاثنين. شفتوا هذا كيف قفز بسرعة؟ الصراحة أول شي فكرته هكر أو شي، بس آخر شي طلع من النت عندي عم يلقلق. وأنا بقرر إني أهجم له. ويا ريت ما هجمت له، شوف شو بصير. مثل ما شايفين او اللي ملاحظ عم اضغط على الازرار، عم يتأخر ليستجيب الايباد بسبب ضعف الانترنت. كل هال damage واخذت cover ورا الشجرة وشالني. شوفوا دمه قد بيطلع. تفضل. فدائما أني حظي السيء بيقضي على كل شيء، مع انه كنت مفول boost أني. فبس هذا هو ال game، ان شاء الله كان يعجبكم. رح اترككم هلا مع اللقطات. شوف عاش. حيبعت لي بومبي كمان. مت finish مت finish مت finish. ياسين ياسين تعال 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 بلا غدرة والله بلا غدرة. شوية. يا اخو ما معي سلاح. يطلق علي ما معي سلاح. كيف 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 واحد والله.